إن الحياة بسيطة في منتهى البساطة، إلى الحد الذي لا يجعلك ترى أيا من تعقيداتها وأنت في سن صغيرة. كل شيء يسير على خير ما يرام، سواء كنت فقيرا أم غنيا. كل ما هنالك فقط هو اللعب والمرح، حتى يأتي يوم تجد فيه نقودا في طريقك مثلها مثل القدر. وبالطبع فأنت طفل، مجرد طفل، تنظر إلى النقود بلهفة، مزيدا من الحلوى، وتتجه إليها بلهفة، ولعابك يسيل انهيارا، ولكنك لا تدري أن هناك عينين ترمقانك من بعيد وتبتسم بمنتهى السخرية. إنها فخ، ولكنك يا صغيري لا تفهم. إنها كالقدر، فالحذر لا يمنع القدر. ولكن قبل أن نبدأ، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها واحدة من القصص الحقيقية والتي حيرت الرأي العام بأكمله لفترة من الزمن، قبل أن تطويها صفحة النسيان الخالدة التي لطالما كانت سمة الإنسان على مر العصور. إنها قصة إلينور تزوغون. لا تنسى هذا الاسم من فضلك. هي فتاة رومانية بسيطة، ومن أسرة عادية للغاية، بل ومن طبقة الكادحين. ولدت في يوم 24 من مايو عام 1913 في قرية نائية تسمى تالبا، وكان أبواها من الفلاحين المهتمين بشؤون الزراعة والفلاحة. أما بالنسبة للابنة فكانت طبيعية للغاية، لا يبدو عليها أي شيء غريب أو مريب، مثلها مثل كل الأطفال في سنها، تلهو وتلعب وتمرح، حتى أتى ذلك اليوم المشؤوم الذي ذهبت فيه لزيارة جدتها الطاعنة في السن. إنها عجوز للغاية، حتى تظن أنها تحدت الزمن نفسه. عجوز شمطاء تجاوزت 100، حتى لم يعرف الناس أيحسدونها على عمرها المديد أم يشفقون عليها لحياتها البائسة. وهي عجوز بلا صحة، والوهن هو أساس حياتها. ولكن الشعور الرئيسي بشأنها، والذي اتفق عليه أغلب أهل القرية، هو التوجس منها، نظرا لانتشار سمعتها السيئة، والتي تقول إنها ساحرة شريرة، وأنها تقوم بالأعمال السحرية والاستعانة بالجن والشياطين في أمور بالغة البشاعة. ولكنها أقوال، مجرد أقوال، ولذلك لم يجرؤ أحد على مواجهتها. والسبب المعلن هو عدم توافر أدلة، أما السبب الخفي هو الخوف من انتقامها، نظرا لأن سمعتها كانت تسبقها أينما ذهبت، أو مجرد أن يتم ذكر اسمها. والآن نعود إلى الطفلة إلينور، وهي تذهب إلى جدتها سيرا على الأقدام كعادتها، حتى وجدت ما يسيل له لعاب أي طفل: حفنة من النقود ملقاة على جانب الطريق. كالمسحورة اتجهت الطفلة إليها، وبالطبع اشترت الكثير من الحلوى. وعندما وصلت إلى جدتها العجوز استقبلتها بابتسامة عريضة. إلينور الطفلة المدللة، يا للحفاوة! وكانت سعادة الجدة لا توصف بابتسامة عريضة، حتى حكت لها إلينور ما حدث لها في الطريق. وهنا تحولت الابتسامة العريضة إلى جزع شديد، وبختها بعنف قائلة لها إن ما فعلته هو خطأ فادح، سيدفعون ثمنه غاليا. لقد وقعت في شرك الشيطان، لقد نجح بإغوائك، والآن أنت ملكه، ملكه للأبد. وظلت تصرخ بها حتى جزعت الطفلة، ولكن الجدة قررت أن تبقيها لتتصرف طبقا لخبراتها وترى ما الذي تفعل في تلك الورطة الرهيبة. أما الطفلة فقد فعلت كل ما يفعله الأطفال في سنها، اندفعت إلى الفراش، ملاذها الآمن، وهي تنهج وقلبها يدق بمنتهى العنف، ثم استسلمت للنوم، وهي تظن أن جدتها مجرد عجوز خرفة. لكنها لم تكن تعلم أن هدوء الليلة هو الهدوء الذي يسبق العاصفة.
وأن حياتها ستنقلب تماما بعد تلك الليلة. وكانت ليلتها بشعة إلى أقصى حد. مرات كثيرة كانت تستيقظ من النوم بشكل متقطع وهي تصرخ من الرعب وتقول إنها ترى كوابيس بشعة للغاية. وبالطبع لم تكن تلك طبيعتها، ولم تكن تحلم بهذه الأشياء من قبل. وفي اليوم الثاني انقلب كل شيء رأسا على عقب. فبمجرد دخولها إلى المطبخ لتناول الفطور فوجئت بأن كل شيء يتطاير في الهواء من تلقاء نفسه ويتحطم على الأرض. ومع صراخ الجدة تحول المشهد بأكمله إلى سيمفونية للرعب. والأغرب هو تلك الحجارة المجهولة المصدر التي ترشق المنزل وتحطم نوافذه بمنتهى القوة. وإذا اندفعوا خارجين لا يرون أحدا، كأنما العدم أو أحد أبواب الجحيم انفتح على مصراعيه ليذيقهم ما لا يطيقون. وهنا أيقنت الجدة أن الأوان قد فات وأنه لا فائدة، وقررت التخلص من الطفلة بأن ترسلها إلى أبويها. ولقد هدأت الأمور قليلا لعدة أيام حتى عاد الجحيم مرة أخرى أعنف مما كان. الأواني تتطاير في الهواء من تلقاء نفسها، النار تشتعل في الستائر من تلقاء نفسها، أصوات مزمجرة مخيفة تأتي من الجدران أو من خلفها، تجمد الدم في العروق من شدة الرعب. وهنا كان الحل الطبيعي في مثل تلك الأمور الذهاب إلى أهل الخبرة. وكان أهل الخبرة عندهم هم رجال الدين، لتخضع لجلسات طرد الأرواح أو الإكسوريسيزم بالإنجليزية، وهو مصطلح يعبر عن جلسات لطرد الجن والشياطين التي تسكن الأجساد وتحول حياة صاحبها إلى جحيم مستعر وبلا جدوى. ومع كثرة الجلسات أصبح الأمر كمن يحرث الماء، فقرر أهلها إرسالها إلى مصحة نفسية لعلهم يجدون العلاج. وبالطبع كقرية صغيرة انتشر خبر إلينور كالنار في الهشيم، ثم انتشر في الصحف حتى التقطه الباحث النفسي النمساوي البارز فريدز جرونوالد، وبمساعدة أحد كبار رجال الصحافة استطاع إخراجها من المصحة وإرسالها إلى الدير مرة أخرى، وقرر دراستها عن قرب. وبالطبع لم يخرج خالي الوفاض، بل وثق العديد من الشواهد المثبتة، منها الأشياء التي تقذف على الحاضرين من العدم، الأشياء التي تتطاير في الهواء من تلقاء نفسها، والأهم الصفعات الرهيبة التي تتلقاها على جسدها من كيان خفي ومجهول، حتى تنهار الفتاة من شدة الألم. وهنا حدث شيء غريب آخر، فقد مات فريدز بشكل غامض تماما، ولكن سجل على أنها نوبة قلبية مفاجئة وغامضة. وهنا ساءت الأمور بالنسبة لإلينور، حيث عادت إلى كنف أهلها الذين جعلهم الجهل يهملونها وينبذونها تماما خوفا منها ومما قد يحدث لها. والواقع أن القدر كان يخبئ لها حظا حسنا، وهو امرأة اهتمت بحالتها كثيرا، وهي الكاونتيس النمساوية زوا واسيليكو سيريكي، التي كان لها اهتمام ودراسات واسعة في مجال علم النفس. وبعد مفاوضات عديدة استطاعت أن تأخذها إلى بيتها، وكانت تسجل كل الملاحظات بدقة شديدة، حتى أنها ألفت كتابا عن الطفلة. ولكن إلينور لم تأتي وحدها، بل مع ذلك الكيان الشرير الذي استمر بهذه الظواهر المخيفة، ولكنها تطورت لتصير أكثر عنفا، وبالأخص مع الاعتداءات الجسدية، فكان يرفعها إلى الهواء ويقذفها على الأرض ويقذف عليها الأشياء بعنف، ويشدها ويقذفها من السرير. وقد زادت الأمور سوءا حين بدأت تظهر على جسدها جروح وعضات وخدوش وغرس إبر في جسدها الضعيف. وبالطبع مع انتشار قصة إلينور جذبت اهتمام هاري برايس، وهو باحث نفسي شهير، وذهب بنفسه إلى منزل الكاونتيسا وعاين حالة إلينور، ووثق بنفسه كل الظواهر الغريبة التي تحدث معها، حتى اتفق مع الكاونتيسا على إخضاعها للدراسة في المختبر الوطني للبحوث النفسية، وهو مركز أنشأه ويديره بنفسه. وقد انتشرت قصة إلينور وذاع صيتها في الصحف والمجلات المحلية منها والعالمية، وتم تسجيل كل الظواهر التي تحدث معها، وبالأخص الجروح وآثار العض على جسدها.
وبالطبع لم تجد حالة إلينور تفسيرا واحدا لما حدث، وبالرغم من حالتها الموثقة إلا أن هناك من كان يشكك بها ويظن أنها فتاة مخادعة. ولكن من وثقوا حالتها كانوا أسماء براقة في المجتمع العلمي، ولا تشوبها شائبة، ولكن حالتها انتهت مع بلوغ عامها ال14 وبداية بلوغها كأنثى، وعادت إلى حياتها الطبيعية. فما هو تفسير كل تلك الظواهر المخيفة التي حدثت لها؟ وأخيرا، عندما تسير وحدك وترى حفنة من النقود ملقاة على الطريق، لا تسرع وتأخذها، فربما هي فخ وشرك. فاحذر يا صديقي، ولكن تذكر، الحذر لا يمنع القدر. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.